3 ديالو داير 400 درهم هذا المتر. تا هما نفس الثمن، تا هما 400 درهم و 350 درهم. ماشي 3D؟ لا، النقش بال robot. بال robot. وكاين باليد 400 درهم. كاين هذا تا هما ايطاليا، تا هما حاجة مزيانه. ثمن؟ 350 درهم، qualité، شي حاجة premier choix. هادو 450 درهم 3D. شوف هادو تا هما، هاد فيرزاتشي، هادو تا هما منقوشين في العود، تا هما 500 درهم. وكاين هذا تا هو 500 درهم، وكاين مواج 400 درهم، كاين 350 درهم على حسب العود، على حسب العود. وكاين هادو تا هما، هذا فيه العود، فيه نقش باليد وفيه الروبو، فهمتي؟ يتكراش باليد وفيه الروبو، هو 400 درهم. هادو تقريبا كلشي بحال بحال، اختار اللي بغيتي فيه. وهادو هما ايطاليا، ديكو فيهم références. وال couleur كيبقاو، ال couleur كيبقى ال couleur، كاين gris، كاين argenté، كاين Cartier، كاين الابيض، كاين noir، كلشي بحال بحال. تاني الموديل الثاني، هادو منقوشين تا هما غلاظ، منقوشين تا هما في الفاصل 40 ومضروبين في pistolet، تا هما vernis. هادو 500 درهم، كاين ال copie ديالهم ب 400 درهم. هادو هما اللي كاينين، ها هما راه اللي غايجي ماشي مشكل. هادو ثلاثة كيمشيو ثلاثة 2500 درهم، وكاين ب 2000 درهم، كاين 1500 درهم، على حسب الموديل وعلى حسب ال finition ديالو. وهادو؟ اين هو؟ هادي ديال 900 درهم. cendrier تا هما 900، كاين 1000 درهم، بدا من 900 درهم والفوق حتى 1500 درهم cendrier. كاين ثاني ما قل داكشي، ولكن ما قل ما تنديروش داكشي، شي حاجة عادية ما تنخدموش حنا اصلا، شي سواقيه. cendrier ديال 600 درهم وديال 400 درهم داكشي. ها هادي تا هو راه موديل جديد، تا هو على بصيف هاد الموديل. هادي داير بها هادي 1500 درهم، كاين 1300، كاين 1500، 1700 درهم. شي حاجة مليحة، حاجة في تصليح بالماء، كلشي سواء طاليان فيها.